فالأردوينو بأنواع مختلفة. طبعا هسه إذا نروح على الموقع تلاحظون اكو انواع كلش مختلفة من الأردوينو كيتس، اونو، ميجا، نانو. اكو كتات تستخدم خاصة بالاي او تي، اكو بخواص يعني معينة اضافية، اكو هواية كتات. بس احنا بورشتنا لهذا اليوم راح ناخذ الكت اللي هو أردوينو اونو. الكومبوننت اللي عندي هل هو ديجيتال او هل هو انالوج. بعد شنو عندي؟ انا عندي ريستارت بتشن اذا ردت اسوي ريستارت للكود مالي. هسه حتى اشغل هذا الكت انا شنو محتاج؟ انا محتاج الى انه احصل على السوفت وير. السوفت وير وين احصله؟ احصله من الموقع الرئيسي مال أردوينو، فاللي هو بس تكتب بجوجل arduino.cc مباشرة راح يطلع عندك الهوم بيج للأردوينو. تروح من هنا على السوفت وير، راح يكون عندك خيارين. الخيار الأول إنه أنت شنو تسوي؟ تسوي البرامج مالتك أو السكاتس أونلاين. أوكي؟ حتى إذا ردت تبرمج أونلاين فراح يطلب من عندك تدخل حسابك في الأردوينو. إذا ما كنت تسوي حساب فتقدر هنا تدخل على create one، وراح يطلب عندك مجموعة من الأشياء، يعني مثلا الإيميل تختار لك يوزر نيم وباسورد، وبعدين تسوي كلهم تشيك، وبعدين تقول له sign up راح يدز لك confirmation message على الإيميل مالتك، تسوي له confirm يبدي حسابك يشتغل. فأنا هنا أصلاً عندي حساب، أوكي، فمجرد ما أقول له sign in ورشتنا لهذا اليوم بعنوان Arduino Workshop Projects التي نظمها قسم هندسة الاتصالات في كلية العراق الجامعة. الورشة سلطت الضوء على أسباب استخدام الأردوينو بورد في أغلب مشاريع التخرج، كما قام الطلبة أثناء الورشة بتنفيذ بعض المشاريع البسيطة، وسنقيم في الأيام القادمة إن شاء الله ورش أخرى لطلبتنا الأعزاء.